راح نشوف الآن في بابل هناك رابطة تساعد الناس، تقدم الخدمات للمجتمع العراقي. هذه الرابطة موجودة بكل المحافظات، لكن أهم المحافظات هي بابل. موجود هذه الرابطة تسمى رابطة التماسيح، ويقولون كل أعضائها شوارب، كل أعضاء رابطة التماسيح هم شوارب. راح نعرف ليش يربون الشوارب وهل هو شكلهم مخيف مع الشوارب. نتابع الآن تقرير الشوارب ورابطة التماسيح من بابل. تماسيح بابل. تماسيح بابل. هاي شنو؟ أقدم الشكر والتقدير إلى قناتكم الموقرة، هي قناة الفلوجة، وأنا أشكركم جدا يعني، وأشكر الحضور اللي موجودين حاليا. بالنسبة لتماسيح العراق هي اللي تعارفت عن طريق الفيسبوك وعن التواصل الاجتماعي، وإحنا إن شاء الله كل إحنا تحت راية واحدة وتحت group واحد إن شاء الله، وإحنا إن شاء الله خوان وما يفرقنا أي شيء. والله عددنا إحنا حاليا يعني مثل ما ذكر أخوي سيد رائد يعني من 80 إلى 100. أما اكو تزايد بعد؟ اكو إن شاء الله موجودين هواي هسه دا يدخلون علينا بالفيسبوك، دا يراسلونا احنا نريد نجي وياكم واحنا نريد ننتمي لكم، فاحنا نقول لهم اهلا وسهلا بكم. اي واحد يجي اهلا وسهلا بكم. ولا ما عنده شوارب؟ حتى لو ما عنده شوارب، احنا هي مو شغله الا شوارب ولا غير شوارب. هسه عندنا ناس منتسبين بس تدري يعني يعملون بالقوات الامنية، ناس بالفلوجه، ناس بالرمادي، وحاليا يداومون، ومن هذا المكان نقدم لهم احلى التبريكات بالنصر المؤزر وتحرير الموصل بالكامل. احنا مو نقول يثبت الرجولة، وانما هو تقاليدنا وعاداتنا، زين عادات اهلنا، زين، ونقول لكم يا اهلا وسهلا بكم وحياكم الله بمحافظتنا العزيزة محافظة بابل وقناة الفلوجه الموقره. ابو حسين شلونك اخوي؟ الله يسلمك. انت يقولون انت اكبر شارب بالمجموعة. لا والله عندنا هواي. منو؟ هاشم يقولون اكبر شارب بالمجموعة. نعم. صح ولا لا؟ صحيح. لك نيه بعد كبر شاربك؟ ان شاء الله، الشارب رمز للرجل، وكل رجل لازم خلي شارب. هاي فزعه التماسيح وهاي الخوه بيناتنا تحت رايه الله اكبر العراق واحد من كل الطوائف، ولا عندنا حزب ولا ننتمي لاحد، واشكر قناتكم اللي رافقتنا. احنا مو بس اني، مضايفنا كلها مفتوحة، واحنا ننجمع باي مضيف باي واحد بينا، واحنا معزب واحد لله، صلة رحم تزيد بيناتنا. يا ابو شوارب كل هالسالفه موجده، يا ابو شوارب يا اللي بيك المضايف تحلى والقعده، يا ابو شوارب رتب حال شخصك ماكو من عنده، تعجبني صدق شخصيته بشوارب، على الكشفات ما يسيطر ناصب، للطيبين علمتونا جسر كاتب، شنب الشخصية كشخ الأصلية، شنب شنب بشوارب، كل هالسالفة موجده، وكل هالسالفة موجده. انت شنو؟